السلام عليكم، معكم محمد امين ذا جولدن مان. اليوم جيت باش نفسر لكم التريدين بالدارجه المغربيه. الوغ هاد لا فورماسيون ان شاء الله ولا هاد لي سيري هاد لي فيديو هذا موجه خصيصا للاخوان ديالنا المغاربه، حتى انا مغربي. الوغ كاع الناس اللي كيعرفوا اللغه ولا الدارجه المغربيه، يعني سواء في المغرب، في خوتنا الجزائريين، التوانسه، الليبيين، الموريتانيين، هادو كاملين كيعرفوا الدارجه المغربيه. الوغ هاد لا فورماسيون موجهه ليهم، وان شاء الله باذن الله غادي نترجموها للعربيه باش الاخوان ديالنا العرب كاملين يستافدوا منا. ومن بعد نحاولوا نترجموها للغات اخرى مع المده ان شاء الله يا ربي. الوغ هاد لا فورماسيون هادي لمن موجهه للشباب بصفه خاصه، هي طبعا عامه للجميع اللي بغى يستافد منها مرحبا. هذه فورماسيون مجانيه فيها كاع لي زاسبي اللي غتحتاجهم اون طونكو تريدر بروفيسيونيل. الوغ انا شفت بان ما كاينش شي واحد اللي في الدومين ديال التريدين وخرج مثلا مغربي وخرج بالدارجه المغربيه كيفسر وكيوضح وكيشرح كاع لي زاسبي اللي كاع التريدرز المغاربه خاصهم يعرفوهم. الوغ انا شفت دابا اون طونكو تريدر مغربي مثلا ما لقيتش شي بلاصه اللي فيها التسلسل ديال لي فيديو مشروحه بواحد الطريقه مبسطه وسورتو بالدارجه، حيت شحال من واحد مثلا ما كيهضرش الانجلي ما كيهضرش الفرنسي، الوغ كو لا فورماسيون توفرها مثلا بلغات واحده اخرى سورتو الانجلي. وهنا كنبه الشباب ضروري الله يجازيكم بخير ضروري تعلموا الانجلي ضروري، ولكن حتى ولا ما كنتوش كتعرفوا الانجلي هذه فرصه ان شاء الله غنعمل هاد لي سيري ديال لي فيديو سور تريدين بروفيسيونيل. الوغ قلت هاد لا فورماسيون موجهه بصفه عامه للناس كاملين، ولكن بصفه خاصه الشباب كنقصد 23 عام لتحت. هذا هو اللي علاش سمينا ذا جولدن مان، وهذا هو اللي كنسميوه حنا ذا جولدن ايج. ذا جولدن ايج هو مثلا العمر الذهبي، باقي ما عليكش مسؤوليات، باقي ما تزوجتيش، باقي الضغوط الحياه ما كتعيش واحد الضغط فريمون ديال الحياه، باقي سواديزون باقي ليبر، باقي انديبوندون. الوغ في هذه الفرصه تدير 23 عام حنا نطلبوا الله عز وجل انت تلقى لا فورماسيون قبل 23 عام ودير بها لاباس قبل ما تدخل تونجاجا في شي مسؤوليه. الوغ هذه موجهه لهاد الناس هادو بالضبط اللي هضرت عليهم، هاد الشريحه ديال الشباب سواء خدامين ولا ما خدامينش. كاينين دي فيديو غادي نهضر فيهم بالضبط مع الموظفين، دي فيديو واحد اخرين غادي نهضر مع مثلا مع النساء، لان الاغلبيه التريدين كيديروه الدراري ولكن حتى النساء يقدروا يديروا التريدين. وهاد لا فورماسيون هذه موجهه للشباب اللي ما خدامش حتى هو. انت ما خدامش ما لاقيش خدمه، شوف كون هاني غنبسط كلشي وغنشرح كلشي. موجهه للشباب المبتدئين في الدومين ديال التريدين وحاصلين وداخلين وكيسمعوا من هذا ويسمعوا من هذا. ان شاء الله هاد لا فورماسيون غتكون جامعه شامله غنعطيك فيها كاع لي زيتاب دو ا زد، انا نفصلهم لك هنايا. وسورتو انا ما شفتش شي مغربي خرج ووضح بعض المفاهيم اللي هي زعما صح خصك تكون كتعرفهم في التريدين ضروري. ومع ذلك دي فورماسيون بايون بالخلاص كتخلصها وكذا وما فيهاش هاد لي كونسيبت هادو. علاش؟ الله اعلم. واش نساوهم ما فهمتش، لان ما يمكنش واحد التريدر كيتريدي هو ما كيعرفش راسو حتى شنو هي المارجين، وما كيعرفش حتى المارجين كيفاش كتكلو حتى شويه. مشى الكونت تحرق الكونت مشى ما كيفهم مسكين كيبقى مصدوم مصرفق ما عرف حتى شي حاجه. الوغ ان شاء الله غادي نفهم بالضبط هادشي وغادي نعطيكم فريمون لي سكري. الا بغينا نقولوا لي سكري وماشي سكري، ولكن غادي نعطيكم داكشي ان شاء الله متسلسل الحاجه مورا اختها باش تعرفوا انا فوالا خاصني هادي ومن بعد ندوز هادي من بعد باش في اخر المطاف وفي الاخر ديال لا فورماسيون غنجبدوا الفلوس. حنا غنتوصلوا زعما باننا غنجبدوا الفلوس من التريدين. هذا هو الهدف ديالنا. حنا ما كنتريديوش باش نتريديو، حنا كنتريديو باش نجبدوا الفلوس من التريدين، باش في الاخر ديال النهار ولا في الاخر ديال السيمانه غادي نتيريو البركه من الكيشي اوتوماتيك ونخشيوها في جيبنا ونقولوا فوالا حنا تريدرز، حنا كندخلوا فلوسنا من التريدين. اوكي. الوغ ملي يكون صباطك وتيشيرتك ومكانتك ودارك وطوموبيلتك دايرهم بفلوس التريدين غتسمي راسك تريدر. اوكي. في ديك الساعه دابا هذا هو الهدف ديالنا. اذا الهدف ديالنا هو ماشي طبعا غير نتايا ولا غير نتيا. انا بغيت وهذا الحلم ديال الاستاذ ديالي يكون 100,000 مغربي تريدر.
100,000 فرد مغربي يولي تريدر بروفيسيونيل. ان شاء الله هاد لا فورماسيون كفيله باش توصلك ان بروفيسيونيل فريمون تدخل وبكل ثقه في النفس تريدي وتجبد البركه ديالك في النار والسلام عليكم وتخرج بحالك. اذا مادام انا قديت نديرها ودوطخ في ليكيب قدو يديروها والناس اللي كنعرفو قدو يديروها انت تقد ديرها. بغينا 100,000 مغربي يقد يديرها ويجبد الفلوس من لي مارشي فينونسي. علاش؟ لان شوف حنا كاملين مغاربه، حنا كنعرفوا المغرب وماشي غير المغرب، قيس على ذلك كاع الدول الفقيره كاع في العالم كامل ماشي غير في العالم العربي. كما قال له المثال قال له للذين وزادها نور الحمام. حنا اصلا المغرب مدمر الشعب ديالو، يعني كتسمى فقير وما عندوش الله يحسن العون كاملين دراوش، وزيد لبابها كورونا يعني كتسمى الدمار الشامل، هرس لك صالامونجي نيشان يدغدغ لك الفم. اذا حنا بغينا على الله وعسى بان ما نقولش نقدو مع الله عز وجل يتولى الامر الجامع، ولكن على الله واحد الشريحه مثلا لا باس بها تستافد بهادشي وتنوض تعمل شي حاجه، حيت هادشي هذا ما يطلب منك حانوت، ما يطلب منك تخلص كرام، ما غيطلب منك هادي ما. طبعا ان كابيتال حنا غنهضروا على الديتاي من بعد، ان كابيتال ضروري داكشي، ولكن داكشي كيبقى محدود. ما خاصكش شي حاجه فريمون ديال الخيال العلمي باش تجي وتدير التريدين بروفيسيونيل اللي غادي تربح به. اوكي الوغ هذا حنا وضحنا. الوغ عافاكم الله يجازيكم بخير. هاد لا فورماسيون تفرجوها، انا غنحاول لي فيديو ما نطولش فيهم بزاف. هذا الاولاني يمكن يكون طويل باسكو هضرت فيه على مقدمه وغادي نبريزونطي لو كونتوني ديال الفورماسيون ان شاء الله، سكيفي يقدر يكون طويل. مي لي فيديو الاخرين ان شاء الله ما غاديش نحاول ما نتجاوز فيهم 15 دقيقه باش ما يجيكمش الملل وباش ما تفقدوش التركيز. هكذا تبقاو ان شاء الله مركزين معايا ماشي ضربه وتساوي لو وصلت 15 دقيقه وشفت راسي عيقت في لا فيديو غادي تمشي طويله، نقدر نقطعها وندوز لا فيديو الثانيه. الوغ عافاك تبع التسلسل ديالهم هكا باش تستافد نتايا وواحد لا فيديو كيفسر لك الاخر وانت ماشي ان شاء الله تتسالي لا فورماسيون ونطلبوا الله تستافد بها. الوغ دابا ندوزو لو كونتوني اللي غادي نهضروا عليه. حاجه واحده اخرى نبغي نبه لها. شوف التريدين ماشي هو كما كيتخيلوه الناس، جبد 100 دولار هادي وغتريدي وغتجبد 100,000 دولار. شوف هادشي هذا غير نساوه الله يجازيكم بخير. اللي عنده هاد ليسبري هذا غير بلا ما يصدع راسو يتفرج هاد لا فورماسيون الله يضيع وقته. تضيع وقتك، حيت ما نقولكش غتحط 100 دولار غتجبد 1,000,000 دولار، هادي ما نقولها لك عمرك كتسمعها من عندي. واش غادي انا عاود بلا نقولها واش غنشرح لك كيفاش تعمل كيفاش تربح 50 دولار و100 دولار و1000 دولار في النهار؟ انا غنشرح لك هادشي في هاد لا فورماسيون. غنشرح لك هادشي وغنوريك بالضبط وبالدليل والطريقه كيفاش تجبد حتى 1000 دولار في النهار الا بغيتي. ولكن باش تجبد 1000 دولار خاصك لي كونديسيون. الا توفروا لك هاد لي كونديسيون هادي راه تجبد حتى 10,000 دولار في نهار واحد. انا كنقولها ومقد بها وعارف راسي شنو كنقول، ولا الدومين عارفيني. وعلى هادشي هاد لا فورماسيون مزيانه اللي جبت هاد النقطه هادي. هاد لا فورماسيون ماشي موجهه للمبتدئين. يعني المبتدئ شنو كنقصد به؟ المبتدئ كنقصد به اللي ما فراسو والو، ما فراسو لا التريدين بينو غير الخير والاحسان، كيعرف من التريدين غير سميتو. لا هذا ما غيفهمنيش شنو كنقول. اللي غيفهمني شنو كنقول واللي غيفهم لا فورماسيون هما الدراري اللي كيديروا التريدين. يعني هو فهمتي كيديروا التريدين مستوى الهاوي، كيعرف على الاقل شنو هما الكاندلز، شنو هو الفوليوم، شنو هو مثلا لي زانديكاتور، كيفاش هادي كيعرف غير المبادئ بعدا الديبانج. والحاجه الثانيه هاد لا فورماسيون ما موجهاش نهائيا للناس ديال الفوركس. بيان سور الناس ديال الفوركس غيفهموني مليار في المية شنو كنقول، ولكن انا هنا ما غنهضرش على الفوركس، غنهضر على لي مارشي لي فيتور. الوغ الناس اللي دايرين الفيوتشرز وكيعرفوا شنو هما الفيوتشرز وسبق لهم غير داروا غير السيمولاسيون ولا الديمونستراسيون على الفيوتشرز غادي يمشيو مزيان في هاد لا فورماسيون. وهذا الشيء اللي غنعلمهم انا دابا كيفاش يجبدوا الفلوس بصح من الدومين ديال الفيوتشرز، من الدومين ديال التريدين ديال الفيوتشرز. الوغ على بركه الله ننتقلوا نشوفوا الكونتوني. شنو عندنا هنا؟
الو لي فيديو الاولين غادي نهضر على واحد لاسبي مهم جدا. انا بعدا ما عارفش علاش الناس ما كتهضرش على هاد لاسبي ديال المارجين. وراه صاحبي هذا شتي هاد لاسبي ديال المارجين هو المسؤول الرئيسي والاساسي على ان 99.99% ديال الناس لي تريدر المبتدئين كيخسروا فلوسهم، حيت ما كيعرفوش يكالكوليو المارجين. دخل زيد زيد الو زيد كونطرا زيد. غنوريكم بالضبط كيفاش تحسبوا المارجين وانت كتريدي وانت كتكالكولي، انت كتريدي وانت كتكالكولي. من بعد هذا كياخذنا نهضروا على لو كابيتال. الوغ مادام كل كونطرا كتسوى لك واحد المارجين، الوغ خاصك تكالكولي مزيان لي مارجين ديالك ولي كونطرا اللي كتدخل فيهم. اذا خاصك ضروري ان كابيتال اللي غيكوفري عليك، خاصك واحد الكابيتال اللي كيقول لك انا معاك سير طحن بركه الله زيد انا معاك انا موراك. الا كان عندك ان كابيتال كتقول لي $100 $200 و500 وهذا صراحه شوف $100 وهذا والله الا كلها احسن. والله العظيم والله ما كنتهكم عليك، اقسم لك بالله لا كنهضر معاك صادق ونطلب الله تحس بيا. $100 $200 $500 سير صاحبي عطي شي $50 للوالده ولا والله ودعي معاك شي دعوه الخير وربي يفتح عليك الابواب الخير. ما تعرف الرزق منين كيجيك، هذه غتربح. اولا سير كل بابها كلها في كرشك وتمتع بها وقول كليناها وحمدنا الله، فهمت؟ اما $500 لتحت ولا تا $1000. المهم من بعد نهضروا على راه كتمشي غتعطيها غير شي واحد وغتبوسو حتى بحال هكا غتقول له انا $500 ها بوسه من فوق الله يعاون. كيف لي كابيتو صغار غير ما تهضرش عليهم. انا غنهضر عليهم من بعد ولكن ما تهضرش على لي فيتور وداكشي. المهم نتوما تعرفوا كلشي في لا فورماسيون ان شاء الله. الو لي كابيتو دابا غنهضروا على الدرو داون. الدرو داون انا غنفسرو مزيان في واحد لا فيديو، ولكن الدرو داون هو مني كتدخل انت مثلا في واحد لو كونطرا انت كتدخل شاري على اساس انت باغي تشري والمارشي غادي يطلع غتبيع غتربح. الدرو داون هو انت ملي كتشري على اساس غيطلع ولكن المارشي كينزل في الاتجاه المعاكس، او لا العكس انت كتبيع على اساس المارشي غيهبط ولكن المارشي كيزيد يتيري الفوق ويزيد يطلع. هذا كيتسمى الدرو داون. الوغ هاد الدرو داون وهاد المارجين هاد الجوج هادو بيناتهم واحد العلاقه وطيده، هادو كيمشيو مع بعضياتهم، هما اللي كيحرقوا لك الكابيتال. الوغ الا داخل انت ما كتحسوش المارجين زيد طحن نعم سيدي شري لي في الكونطرا والدرو داون كيجبد عليك المارجين كتسالى لك لان مبلوكيه، كيتسالى لك هذاك كيتسالى لك هذاك المونطون اللي عندك اللي كيكوفري لك انت الدرو داون كيتحرق لك لو كونط. نوض على سلامتك نوض تشلل كيعطيوك بيناليتي مقلوجه $50 بيناليتي. علاش كتقمر علاش كتخربق؟ الوغ ما بغيناش هادشي. من مور هادشي هذا ملي غنفسر لكم هادشي كامل غادي نهضروا على تريدين فاندين بارتنرز اولا بالعربيه بالدارجه. دابا هاد لا فورماسيون هادي شرح من اللحم بالدارجه باش يفهمها سمحوا لي يفهمها الصغير والكبير ويفهمها اللي قاري واللي ما قاريش. حيت راه بنادم شوف الذكاء ماشي بالقرايه، الذكاء من عند الله عز وجل. يمكن نشرح هادشي بالدارجه يجيب الله اتصال لشي واحد اللي ما عمره دخل حتى للمدرسه. المهم تريدين فاندين بارتنرز بالدارجه اللي هما الممولين ديال التريدرز الواعرين. هكذا تحفظوه، ممولين التريدرز الواعرين. كاينين واحد الشركات اولا واحد لي انستيتيسيون كيقول لك اسيدي شوف ورينا انت تريدر واعر، ورينا شديد مع راسك وحنا معاك هاك الفلوس. اوكي هادو غنشرحوهم كيفاش وعلاش وبحالاش وعلاش كيعطيوك الفلوس، ديك الربندز كامل وديك القصص ديالهم والكذوب ديال كلشي غنشرحوه. اوكي ما تسمعوش الكذوب حسابكم ما يتخربيقه. الكذوب والصدق عندهم قوالب ديالهم، هما ماشي بوالين عندهم القوالب، ولكن لو نوريكم كيفاش تتجاوزوا ديك القوالب هذوك وغادي تاخذوا نتوما معاهم الصدق، فهمت؟ الوغ من بعد نهضروا على الماني والريسك مانجمنت. الماني والريسك مانجمنت هو حتى هو كيدخل في اطار المارجين. انا مثلا عندي واحد لو كابيتال ما نقدرش يشري ولا مثلا غنفسر في دي فيديو واحد اخرين كتلقى مثلا انت شريتي هنا والمارشي مشى العكس ديالك كتزيد تشري والدوبل لا بوزيسيون زعما واعر زعما ملي غترجع زعما غادي ترجع معاها. الله يهديك يا صاحبي الله يهديك.
خاصك تعمل ريسك مانجمنت ماني مانجمنت وتكالكولي لا طاي دو بوزيسيون، تدير البوزيسيون سايزين، ماشي غير تدخل ان كونطرا جوج لي كونطرا ثلاثه لي كونط، لا خاصك اصاحبي ما تحرقش لو كونط ديالك، تعرف راسك انت شحال باغي تربح في النهار. وهادشي غنهضروا فيه في الفيديو اللي غنهضروا على لو كابيتال. انت مثلا هذا سؤال كيتطرح دائما، شريف انت تريدر وكذا، شحال خاصني ندير الكابيتال باش نبدا ندير التريدين؟ اخي العربي راه ماشي بحال هكذا، ماشي شحال خاصني، لا انت شحال خاصك تربح في النهار وانا نقول لك لو كابيتال. انا غنفسر كلشي في لا فيديو وحده اخرى ان شاء الله. الوغ انت باغي 10 دولار في النهار، 100 درهم مثلا، باغي 100 درهم، غنقول لك شوف الشريف مشي تعلم تبنيت مثلا، غير مثلا فهمتي، سير تعلم هادي. باغي 5000 درهم، لا خصك ترجع طبيب واقيلا ولا مهندس ولا شي حاجه وحده اخرى، فهمتي. باغي كل حاجه عندها ديالها. اذا فاش غتجي تقول لي شحال كابيتال، غنجاوب بواحد السؤال، غنقول لك شحال كيكفاك تدخل في النهار، وتقول لي مليار. طبعا انت بحال راك راه زياده، ولكن كنهضر في اطار المعقول. راه شوف هادشي كامل راه معقول، اما الاحلام والاوهام خليهم عندكم، راه ما كنهضر على الحقيقه باش تجبد فلوس من التريدين. انت موظف كتقبض 5000 درهم، باغي تدخل 10000 درهم اولا 20000 درهم من التريدين، ياك غتقسمها على 20 يوم ديال التريدين في الشهر، غتجيك 100 دولار في النهار. اذا غتقول لي شوف السي محمد امين، انا باغي ندخل 100 دولار في النهار، غنعطيك لو كابيتال اللي خاصك وتريدي به وتطلعها بسهوله. اوكي، الو غندوزو لها من بعد ان شاء الله. من بعد غنهضروا على بيست تريدين ستراتيجيز لي بوين دونطري. شوف كيقولوا الربح في المشرى ولا الربح في المسوق. الا دخلتي في لو بون مومون، هذيك هي الربح. ولا دخلتي في واحد الوقيته اللي مشرتله ونزع عليك المارشي تما تبقى مطايف. الا خصك تدخل في لو بون مومون، باش تدخل في لو بون مومون خاصك ذا بيست استراتيجي، احسن استراتيجيه خاصك. ولكن حنا غنهضروا على هاد احسن، فهمتي، حنا غنهضروا عليها وكيفاش تختار لي استراتيجي ديالك. وغنعطيكم بعض لي استراتيجي، واحد 3 لي استراتيجي كيخدموا لي انا، غنبارطاجيهم معكم، وإلا مع الوقت تيسر الله في الوقت وديكشي كامل نبقى نبارطاجيو في لا ميوزيك كل مره. من بعد غادي نهضروا على لي سينيو بخلاف التريدين الحقيقي. دابا مثلا حنا عندنا ان جروب ديال لي سينيو سميتو ذا جولدن مان سيجنالز، كنعطيو فيه لي سينيو فابور. بعد هذه القضيه خاصني نشير ليها ضروري، غيجي شي قافز شي واحد من ديك المغاربه الواعرين، راكم عارفين انا راسي مغربي، انا ماشي من النرويج، راه ماشي اجي كذا ولا انت زعما كتعطي هادشي هذا باش تعاون لله وكذا، راه عنده شي اجنده، عنده شي هدف. اسمع الشريف، انا كنقول لك ما عجبكش هادشي تفضل مشكورا، الله يعاونك، الله يجيب لك التيسير، الله يسهل عليك. هنا بلاصه شي واحد اللي فريمون ماشي باغي يتقاتل، ما باغي لا فرنك. شوف مغاربه حنا عارفين راسنا، راه مدمرين، الله اللي عالم بينا، ما عندناش حتى الله المستعان، ياك. الوغ انا ما طماشي مغاربه باش نربح، عندي الحمد لله كنربح اللهم لك الحمد. كنبيع لي سينيو وكنبيع الالغوريثم، بحق كنبيعو للكوار بلي بريد الكوار. الوغ المغاربه راه عارفين ما معاهم ربح. بصح يقولوها فيك مزيانه، انت كدير فابور وتقولها فيك مزيانه، فما بالك تبيع له. الوغ غنهضروا على لي سينيو، قلنا كاين ان جروب سميتو ذا جولدن مان سيجنالز. هذا الجروب كنبارطاجيو فيه لي سينيو فري فابور. كيجي ان سينيال مثلا، كيجي ان سينيال على الجولد، دخل بايع اولا شاري مثلا، كيجي السيد كيدخل كيشري كيخسر، الوغ كو السينيال في الاخر د النهار حنا كيخرج لنا رابح. علاش؟ غنفسرها في واحد لا فيديو ديدي كيفاش واحد لو سينيال رابح كتقدر انت ولا اي واحد يخرج فيه خاسر. غادي نرجعوا للمارجين، كابيتال، درو داون، والبوزيشن سايزين. سورتو بوزيشن سايزين ما كتخدمش بلا طايب البوزيسيون اللي كتلائم مع لو كابيتال ديالك. بعد غنهضروا على واحد النقطه مهمه جدا، هي النجاح في الامتحان ديال وان تريدر ولا ليلو تريدين. هادو راه كيعرفوهم صحابي الفوركس، كاين حتى توب ستيب تريدر ملي مزع لك. المهم حنا عندنا اون ميثود ديال غارونتي تنجح في الامتحان، ولكن ها هي كنقولوا بالخلاص وبلا البو، وما خصناش المغاربه، وبلا ما نتحمل نقول راسي، وبلا ما تقولوا كنبيع. غنوريكم انا كيفاش ننجحوا في الامتحان مانييلمون بلا استراتيجي، بلا داكشي بديك التخربيق كامل، بلا فرق بلا جوج.
الوغ pay attention to few concepts holidays و brokers. غندير واحد لا فيديو ان شاء الله كتهضر على بعض لي زاسبي صغار ولكن ضروري تهضر عليهم لان كيوقع فيهم خصوصا المبتدئين ساهله توقع فيهم. يعني مثلا نهضروا على الويكند، السبت والحد معروفه ما كاينه تريدين. الوغ انت مونطالمون واجب بان السبت والحد ما كتمشيش تريد، سمحوا لي ما كتمشيش تريدي. ولكن كاينين هوليديز اللي مثلا المارشي في اوروبا وفي الشينوا وفي هذا محلول، ومارشي في امريكان مسدود حيت عندهم مثلا بريزيدنسي داي ولا عندهم هذاك الشيء كامل خصك تعرفو. كتغوشرشي عليه في جوجل غنعمل واحد لا فيديو غنهضر غير على هادشي ولا بروكر اللي مزيانين واللي عيانين اكسيتيرا. موراها غنديرو واحد لا كونكلوزيون. هاد لا كونكلوزيون غنهضروا فيها اكزاكتومون على براكتيكال ستيبس. دابا فاش غتفرجوا هاد لي فيديو كاملين يعني غيكون عندكم الكم د المعلومات الكافي براتيك ماشي تيوريك، براتيك باش بسم الله تبدا تريدي تبدا تربح. ولكن بزاف ديال المرات انا هذه لمستها مع بزاف د الناس فاش كيسالي لا فورماسيون بحال كتقبطوا الضواخيه وفين غنبداو شنو غندير دابا. الوغ هذا الفيديو اكزاكتومون مديور باش يرتب لك الافكار ديالك من مور ديك الكم د لانفورماسيون اللي دخلات عندك دغيا غيرتب لك الراس ديالك ويقول لك شوف ها انت فراني جلس وقاف كيفاش هذا ما داش ما تخاف ما داش. غتجلس ها لي طاب واحد ها لي طاب جوج ها لي طاب ثلاثه ها خرج الفلوس. غتنظم لك الافكار ديالك وغتكالمك اوكي وغتذكرك باللي داز. موراها غادي ندير واحد 3 ولا 4 ديال لي فيديو كنعطي فيهم نصائح للسبيشال بيبل. شكون هاد سبيشال بيبل؟ مثلا الموظفين راه واحد الشريحه د الناس اللي باغيه لانديبوندونس فينونسيير، باغيه لا ليبرتي فينونسيير، باغيه صاحبي يستقل يشم الاكسجين ما يبقاش فهمتي مخنوق 6 الصباح. كنهضر معاهم في واحد لا فيديو غادي نشرح لهم مزيان شنو خاصو يدير باش ما يريسكيوش بحياتهم، ما يريسكيوش بوليداتهم، ما يريسكيوش بخدمتهم على الخاوي. بعدا تا ولا داروها يديروها عمر. كذلك ومثال كنهضر مع النساء اوكي، مع النساء كنهضر معاهم كيفاش يقدروا يديروا التريدين. وكنهضر مع واحد الشريحه اللي هي سمول كابيتال اونرز. دابا انا فاش غادي نشرح على الكابيتال هانتوما غادي تشوفوا لا فيديو غادي تفرجوها وغتعرفوا بزاف د الحاجات. ولكن فينا ممكن واحد الشريحه د الناس كيقول لك صاحبي وفهمنا هاد الافلام وهاد الاحلامات ديالك، فهمنا خصنا كابيتال، ولكن راه كما كيقولوا المصريين راه العين بصيره واليد قصيره. انا عندي 100 دولار واش غندير؟ شنو نمشي ما عنديش اخي، عندي 100 دولار. ان شاء الله باذن الله هذه غنجاوبوا على هاد السمول كابيتال اونرز شنو يدير بديك 100 دولار في التريدين باش ما يضيعهاش. الوغ غنهضروا كما قلنا مع سمول كابيتال اونرز. الوغ هنا عندي واحد 3 ولا 4 عاود ديال لي فيديو كنهضر فيهم على جينيرال تريدين كالتشر، سورتو كنهضر على لي زالغوريثم دو تريدين ولي زالغوريثم ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال. الوغ دابا كثر واحد الغنى الانتيليجنس ارتيفيشال انتيليجنس بلا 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 وبنادم هي طا حال فمو كيقول انا غنشرح لك مزيان كيفاش كتخدم، واش عندك المؤهلات ديالها، واش فريمون في يدينا ولا كنخرفوا، واش بزاف د الحاجات. ولي زالغوريثم دو تريدين كيفاش كيخدموا، كيفاش ممكن دير لالغو ديالك. غير افكار راه ماشي كندخلش في الديتاي، غير افكار وكنوسع لك الافاق ديالك ونعطيك السوالت اوكي. الوغ قلت زدت واحد لو بوين غنسميه اكس. هاد لو بوين هذا باقي كنشوار مع راسي واش نزيدو ولا ما نزيدوش. انا غنزيد ندير شويه د البحث حيت فريمون هاد لو بوين هذا تري سونسيبل، ولكن لا علاقه له بالتريدين ديالك. ما تبقاش تسنى هاد لا فيديو هادي، انا كنقولها لكم صافي بسم الله توكلنا على الله طحن الباقي. ما تبقاش كتسنى تلقى الفافي لا شوف ما كاينش السكري هو الكابيتال. انا رخصت عليك لا فورماسيون كامله اوكي. السكري هو الكابيتال، وهاد الكابيتال كتعمل له مارجين مانجمنت، درو داون مانجمنت وبوزيشن سايزين. انا لخصت لك لا فورماسيون، ولكن غتدخل غتفرج نتايا لي فيديو غتفهم حسن. اذا ما تبقاش تسنى في ديك السكري اللي ما كاينش
راه انا شرح انا عطيتك كلشي. بقى عندك شي سؤال وثق والديه في ديك الكومونتير ونجاوب عليك، ما عنديش حتى شي مشكل. نصب دير لاباس وتربح ودي معانا. اوكي. الوغ هاد لو بوين هذا سا غيان افوار مع التريدين، مع لي تكنيك دو تريدين. هاد لي تكنيك اللي غادي نعلمكم ان شاء الله في هاد لا فورماسيون كفيله بانكم تربحوا اي مبلغ بغيتو على قدر شنو عندكم. اوكي. هادشي اللي نقدر نقول في هاد الساعه، ونتمنى ان شاء الله هاد لا فورماسيون تنال الاعجاب ديالكم. وسورتو كنتمنى يا ربي تدخلوا تفرجوها وتمشيو تطبقوا. شوف الا غتفرج غير باش تتفرج، غير بلا ما تفرج فيش على نتفليكس. انا ما كان مش كنعملش انترتينمنت، ما كنعملش انا ماشي كتنزه ولا كتسارى ولا كتفرج غير باش تتفرج. كتفرج باش تبراتيكي يا صاحبي. براتيكي هادشي هذا يمكن يكون فيه الخير ليك ولعائلتك. هادشي هذا تسمعوا براتيكي. شوف فين غتدخل نتايا، واش عندك ما عندكش، هادي كيفاش دخل راسك في لا كاتيجوري اللي كتنتمي ليها ودخل ودير صاحبي. علاش ترجع للقلب؟ ولا دير شي تخربيقه في حياتك، دير شي لعبه في هاد التريدين هذا باش يسهل الله فيه. واحد الحاجه ضروري حتى هي نهضر عليها، الحمد لله اللي حضرتني. واحد المثل مغربي كيقول اذا المغربي ربح عرف خوه ما حضرش. مالوغوزمون سمحوا لي، انا مغربي وانا كنقول هذا المثل. قال لك الا المغربي ربح عرف خوه ما حضرش. انا بغيت هذا المثال نلغي والديه. اوكي. بغينا نلغيو باباه. الا المغربي ربح حتى هو غيوري الخا كيفاش كيربح. هادشي هذا هو البرانسيپ انا اللي بغيت نخدم به. حنا هنا دابا ماشي مطايفين انا نطايف معاك ولا انت تطايف معايا، لا. انا دابا كنبارطاجي معاكم او ماكسيموم. نتوما ما غتاكلوليش رزقي. راه كاملين بينا غادي نجبدو من الواد لي مارشي فينونسي. راه المارشي فينونسي دي تريليون دو دولار، راه وجدو السطوله كاملين نعمرو من ديك البرمه. اوكي. ولكن راه ما غنتقاتلوش ماشي بحال لي زوطخ دومين. انا الا كنت بناي ولا شريت طرد الارض في بلاصه فلانيه ما نجيش نقول لك الارض هنا رخيصه، حيت الارض محدوده. ولا خديتيها غتاخد فهمتي، غتاخد لي ديالي. ولا مثلا دروب شيبين، انا درت دروب شيبين طاطمت. الا لقيت انا الوينر ما نجيش نقول لك انا السي فلان واحد الوينر، انا متقي الله واحد الوينر. انا ما يمكنش. علاش غتجي تضيق عليا في المارشي؟ انا كنبيعو بالقد والربح فيه. تجي انت تجي تحشي صبعك غادي تمرضنا، فهمتي. ولكن دابا في التريدين راه ما كتضيق عليا ما كنضيق عليك. اجي مرحبا، مليون مغربي مرحبا، 30 50 مليون ماشي غير المغاربه، العالم كامل، العرب، الكوار مرحبا. اجي تتعلم فابور، اجي نصاب غير دير شي حاجه، نصاب غير دير شي حاجه. راه كورونا هادي راه الله المستعان، فهمتي. المغاربه راه الريدويات اللي نزلوا راه بداو كيتدراو. المهم طلبوا الله عز وجل الخير. نتمنى هاد لا فورماسيون تعجبكم. عافاك بارطاجيوها افون، بارطاجيوها افون. انا شوف راه ما تخلصوني ما تعطيولي حتى شي حاجه، ولكن انا غادي نبارطاجي هاد الفيديو دانتروداكسيون والفيديو الاوليه د المارجين حتى توصل للفيديو الاوليه د المارجين 100,000 فيو، عاد غنبارطاجي الثانيه، وهكذا غنبقاو ماشيين. انا ما كنطلب منكم حتى شي حاجه، ما تعطيوني لا فرانك لا جوج، ولكن بارطاجيوها افون. بغينا 100,000 فرد يدير التريدين ويربح من لي مارشي فينونسي، وكل واحد في ديك 100,000 فرد يتزوج، يولد، يزمر، يدير شي تخربيقه، يصرف على والديه. الى واحد صرف على 3، احنا صرفنا على 300,000 د الخلق. صافي احنا وكلنا 300,000 د الشعب د البيبل هنا في المغرب ولا خارج المغرب، حنا وكلناهم. هذاك هو الربح. الله يرحمكم الوالدين لما زيروا معنا، وان شاء الله خدمه ولا طق وما يكون غير الخير. يلا السلام عليكم.